اليوم غنبداو بالمثل اللي كيقول كلها ينش على كبالته. قالوا جدودنا تفوت غير الراس وتجي فين ما بغات. وتجي فين ما بغات. راه كل شي لايق، اللي ما خدم قربه يخدم دلو. وتيقولوا الناس الوالا قبل ما تشرب من كاس الناس تفكر كاسك. ايه قال جده بكثرة الهم ولينا كنشبعوا قبل ما ناكلو. وقال جدي الا شفتي الحنش غلاد عرفوا صارت خوه. راه قالوا شحال هادي طريق طويلة وما كاينش معامن، واللي بغى خبزه الحلال يصبر لعذابها. اما الا بغيتي ترتاح جيبين الجبال. بين الجبال. اما اللي ما قدرتيش تصلحو بدلو. الناس الوالا قالوا اللي ما يشوف الغربال اعمى. وانتم باقين عاقلين على جات الطوبه في المعطوبه. ما كذبوش اللي قالوا كل فرحه عشناها راه خلصنا حقها. قال جدي راسها شايب وفيه الغرايب. وقالوا الناس بكري شي يقول الشا وشي يقول الرا. واحد المثل شعبي تيقول خراز وبلغتو مشرقة. وقالوا ناس زمان الراس الخاوي عمارة القهاوي. عمارة القهاوي. راه البني كيبدا من الساس والهديم من الراس. وراه ما خلق ربي الريوس مفرقه غير باش يرتاحوا. تيقولوا الوالا قلة العقل مصيبة. وقالوا تاني من اللي دفنوه ما زاروه. تيقولوا الناس ديال دابا ما صعيبة غير البديه، وملي تبدا يقول لك كلها يعوم بحرو. ايه تيقولوا شرح ملح واللي بغى يشري حتى يقلب. ايوا درجه بدرجة الا بغيتي توصل. راه ما حدي كان كبر وراسي زايد كيعمر. وراه قالوا زمان البحر عمرو ما ينشف. سبحان الله العظيم كاين اللي عنده الزهر كيهرس الحجر. تيقولوا العود قودو تعرف جدودو. اليوم بغيت نعرف شكون باقي عنده بحال هذا في الدار وشنو كتسميوه في مدينتكم. حاجتكم على الدار الكبيرة والبنت الصغيرة كدير الخبز بلا خميره. نعتبروا هذه الحجايه الاولى. ايوا نشوفوا الحجايه الثانية. حاجتكم على الميم، والميم ها هو هنا ها هو لهيه، انت فيه وما تقدرش تدخل ليه.